بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية مجددة من مطبخ أم رابح. نتمنى تكونوا كامل بخير وبصحة جيدة. إذا بعد طول هذا الغياب رجعت لكم بهذه التحلية اللي نتمنى إن شاء الله ربي يحل أيامكم، اللي نحضروها خلال شهر رمضان المقبل اللي راه على الأبواب إن شاء الله يدخل علينا بالصحة، ولا نحضروها لضيافنا ولا لأحبابنا ولوليداتنا. شوفوا هذه التحلية القوام نتاعها يجي رائع، يعني شبيهة الدانيت. أنا سميتها شبيهة الدانيت لأنها فعلا طعمها يشبه الياغورت تاع الدانيت، يعني بالتمام والكمال. إذا طريقة سهلة وبسيطة، مقادير متواجدة في أي بيت. نتمنى أنكم تجربوا الوصفة وتشاهدوا الفيديو الأخير باش تكتشفوا طريقة ومراحل التحضير. حبيباتي، إذا كان عجبتكم ما تنسوش ديروا جيم الفيديو وتبارطاجوه بين الأصدقاء والأحباب، ونروحوا نبدو مع بعض. اذا غادي نحتاج 2 كيسان ونص نتاع الحليب، الكاس اللي يرفد 240 مليلتر. غادي نحتاج ربع كاس نتاع ماء يكون بارد. غادي نحتاج مغرف ونص كبيره نتاع الفرينه. غادي نحتاج مغرف ونص نتاع الكاكاو مع مغرف صغيره نتاع لافاني. غادي نحتاج 3 مغارف كبار نتاع السكر، صفار بيضه، عندي مغرف كبيره نتاع دهان، وعندي شوكولا، طابله تاع شوكولا اللي الوزن تاعها 100 غرام. انا استعملت هذه مينا. اذا هادو هما المقادير، مقادير سهله. نروحوا نبدو مباشره في طريقه التحضير. نجيب الكاسرون، غادي نحط الحليب هو الاول. كما قلت لكم تحليه سهله بسيطه، لكن الذوق والمذاق رائع جدا. نتمنى انكم تجربوها. اذا هنا غادي نضيف مغرف ونص كبيره نتاع الفرينه. غادي نضيف مغرف ونص كبيره نتاع الكاكاو مع مغرف صغير نتاع عطر الفاني، 3 مغارف كبار نتاع السكر، اذا وصفار بيضه. هذه المرحله الاولى. نخلطوا هذا المقادير مع بعض، نخلطوهم جيدا ونحطوهم فوق النار مباشره. اذا هنا بعد ما بدا يتكتل لي الخليط نوخره من فوق النار، نوخروه كما راكم تشوفوا. هنا نبعدوه على النار. نضيف له مغرف نتاع الزبده، مغرف كبيره، والقطع نتاع الشوكولا اللي هي 100 غرام. اذا ونخلطوهم حتى اللي تذوب لنا هذيك الشوكولا والزبده والمارغرين. اذا هنا نروح نحطهم في لا ريسيبيون تاعي، نحطهم مباشره كما راكم تشوفوا. نحطوها وهي سخونه بهذا الشكل. ونضيف لها ربع كاس نتاع الماء اللي يكون بارد. هذه الخطوه لازم نديروها، ما نتخلاوش عليها. هذه الخطوه، هذا الكاس هو اللي يعطينا هذاك الخليط الكريمي، هذيك الفلون تاعنا او الدانه تاعنا راح يجينا كريمي. اذا ونضربوه بالباتور بهذا الشكل حوالي 5 دقائق وحنا نضربوه فيه. اذا من بعد ما نضربوه بالباتور 5 دقائق نجيبوا لي كوب تاعنا اللي نحطهم فيهم هذه التحليه. اذا ونعمرهم بهذا الشكل وندخلهم للثلاجه مباشره ونخلوهم يبردوا، ونقدموهم لوليداتنا ولضيافنا ولحبابنا. اذا هذه هي التحليه تاع اليوم، ولا الدانات نتاع اليوم، الدانات الاقتصادي الرائع بالمذاق الرائع نتاعه. اذا هنا جاوني 6